التكلم والمكالمة حول الموضوع المقترح. فابدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك يا أخي الكريم؟ الحمد لله، أنا بخير وعافية. وكيف حالك؟ الحمد لله أنا بخير وعافية أيضا. كيف صحتك؟ صحتي جيدة. وكيف صحتك؟ صحتي جيدة. ما اسمك؟ اسمي عبد المنيف. وما اسمك؟ اسمي انضمام الحق. وما اسم والدك؟ اسم والدي مبارك علي. وما اسم والدك؟ اسم والدي أفضل الحسين. كم عمرك يا أخي الكريم؟ عمري 17 سنة. وكم عمرك؟ عمري 15 سنة. ما هي مهنتك؟ أنا تلميذ. وما هي مهنتك؟ أنا تلميذ أيضا. أين تتعلم؟ أتعلم في جامعة الإمام ابن تيمية. ماذا تتعلم في جامعة الإمام ابن تيمية؟ أتعلم في جامعة الإمام ابن تيمية لغة مختلفة، مثلا العربية والإنجليزية وغيرها. متى تذهب إلى الفصل؟ أذهب إلى الفصل في الساعة 9:45. أين تجلس في الفصل؟ أجلس في الصف الأول. هل تستمع إلى أستاذك؟ نعم، أنا أستمع إلى أستاذي. كيف يعلمك الأستاذ؟ الأستاذ يتكلم كلمة وأنا أكتبها، ثم يتقدم الأستاذ في الدرس ويشرح الكلمات الجديدة. أي معلم يدرسك الأدب العربية؟ فضيلة الشيخ آصف تنوير التيمي والمدني حفظه الله يدرسني الأدب العربي. أي كتاب يدرسك شيخ آصف تنوير التيمي والمدني حفظه الله؟ الشيخ آصف تنوير التيمي والمدني حفظه الله يدرسني القراءة العربية. من ألف هذا الكتاب؟ ألفها العلامة الدكتور محمد لقمان السلفي رحمه الله، مؤسس جامع إمام ابن تيمية. هل تذاكر درسك يوميا؟ نعم، أنا أذاكر الدرس يوميا. متى تذاكر درسك يوميا؟ أنا أذاكر الدرس بعد صلاة المغرب. وأين؟ في المسجد. هل تقرأ بعد صلاة العصر؟ نعم، أنا أقرأ بعد صلاة العصر ساعة تقريبا، وبعد ذلك ألعب أحيانا، وأحيانا أذهب إلى السوق مع أصدقائي وزملائي للتفرج. إلى اللقاء. إلى اللقاء. ما شاء الله، هكذا انتهت المكالمة الأولى بين هذين الطالبين كما ترون. وأريد أن من الجمهور أن يشجعوا هذين الطالبين لأنهما اجتهدا اجتهادا بالغا في إلقاء هذه المكالمة بين زملائهم وأصدقائهم في الفصل، فأهنئهما وأباركهما على أخذ هذه المكالمة بالصورة جميلة وطيبة، وجزاكم الله خير وبارك فيكم. وبعد القليل سترون المكالمة الأخرى على عنوان آخر، وهو مؤسس جامعة الإمام ابن تيمية أعني حياة العلامة الدكتور محمد لقمان السلفي رحمه الله تعالى. وتلقي المكالمة الأخرى طالبان آني سمير الدين وانضمام شفير عالم. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.